Pour réaliser un profil topographique, vous devez suivre les étapes suivantes. Première étape, placez le bord du papier millimétré le long de l'axe AB. يعني الخطوة الأولى اللي غديروها غتاخدوا الورق المليمتري غتوضعوه على طول المحور AB اللي عندكم في الخريطة. Deuxième étape, tracez un axe vertical en respectant l'échelle des altitudes et puis tracez un axe horizontal sur le papier millimétré en respectant l'échelle. الخطوة الثانية اللي كديروها كتحاولوا ترسموا واحد المحور عمودي. داك المحور العمودي كيكون دائما فيه الارتفاعات لي زالتيتود ومن بعد كترسموا واحد المحور افقي. اذا قبل ما نمشيو للارتفاعات نحسبوهم اول حاجه نشوفوا ليكويديستونس اي تساوي البعد شحال غادي يعطينا. غادي ناخذوا على سبيل المثال هاد لي دو كورب اللي عندنا هنا كورب 2 متر 13 عندنا بروميير كورب 2 متر 13 200 وعندنا دوزيام كورب 2 متر 13 300 ياك حنا بغينا نعرفوا ليكويديستونس شحال غادي نمشيو. دونك نفترضوا بانه ليكويديستونس سي ايغال ا 10 متر نقولوا حنايا بلي كتساوي 10 متر. غادي نمشيو نتاكدوا نقولوا 200 هنا 210 220 230 240 دونك ما غاديش تعطينا 300. اذا هذا الافتراض الاول لا نحسبوه خاطئ. حنايا نمشيو نقولوا بلي ليكويديستونس سي ايغال ا 20 دونك الا مشينا ب 20 ياك غنقولوا بلي كاين هنا 220 240 260 280 300 دونك هنايا غادي نقولوا بلي ليكويديستونس اول حاجه ايت ايغال ا 20 متر يعني هنايا غادي نبقاو نمشيو ب 20 صافي. كنبداو نحسبوا دونك اولا كنبداو ب ا لو كوتي ا دونك عندنا 100 مادام عرفنا ليكويديستونس كنبداو نحسبوا 160 180 200 220 240 260 280 jusqu'à 300 donc ainsi de suite. هنايا كنديروا يعني من 300 300 هاد لي دو كورب دو ماتريس كنبديو من 300 320 ما كنقصوش وانما كنزيدوا 300 320 340 360 380 jusqu'à arriver à 400. علاش دونك عندنا بوين كوتي هنا كيساوي 405 دونك يعني انه خصنا نزيدوا في الحساب ماشي نقصوا. Voilà ainsi de suite. Donc, la troisième étape, chaque fois qu'une courbe de niveau recoupe cette ligne AB, marquez le bord du papier millimétré et indiquez l'altitude. صافي الخطوات الثالثة فاش كنوضعوا فاش كنتبعوا دوك الخطوات دابا كنحاولوا نحددوا الارتفاعات. اذا فاش كنديروا الارتفاعات دائما كنشوفوا l'altitude minimum jusqu'à l'altitude maximum. كيفاش يعني الارتفاع الادنى والارتفاع الاقصى. الارتفاع الادنى هنايا عندنا فاش كنا كنحسبوا كنقولوا بلي كاين 160 180 اذا الارتفاع الادنى عندنا 160. حنا ممكن اننا نبداو كوم مينيموم التيتود نبداو ب 100 100 ياك نبداو ب 100 نمشيو هنايا كاين 150 نيت دونك 100 نمشيو ب 100 حنا 100 200 300 jusqu'à 400 حيتاش وصلنا اول حاجه ل 400 الماكسيموم الاخر الارتفاع الماكسيموم الارتفاع الاقصى هو كان عندنا 400 دونك نبداو ب 100 jusqu'à 400. Durant la quatrième étape, reportez ensuite chaque point en tenant compte de son altitude. يعني شنو كنديرو هنا نقوموا يعني كنوليو ناخذ كل نقطه مع الارتفاع ديالها. مثلا انا اول نقطه بدينا بها هي 160 دونك غادي نمشيو نديرو الاسقاط حتى نوصلوا ل 160 في لي زالتيتود اللي عندنا هنا ونديرو واحد النقطه انسي دو سويت. عندنا 180 200 نديرو نقطه في 200 انسي دو سويت. دونك la cinquième étape relier les points entre eux يعني شنو كنديرو نقوموا بالربط بين النقط. Donc la dernière étape indiquer sur le profil topographique l'ouest, l'est et la localisation des cours d'eau et puis donner un titre en précisant à partir de quel extrait de carte géologique le profil a été réalisé. Donc شنو كنديرو ما كنساوش اول حاجه بعد السلم ما كنساوش سميتو ما كنساوش العنوان ديال داك الجانب الطوبوغرافي على سبيل المثال لو بروفيل توبوغرافيك دو لا ريجيون AB par exemple ولا د لا ريجيون المهم لا ريجيون اللي كتعطى لكم في الخريطه وما كنساوش عاوتاني لوريونتاسيون لو نور ويست est etc. Voilà. Donc finalement, on réalise le profil topographique de la coupe AB en n'oubliant pas le titre et l'échelle. Sulam. Donc ici, l'échelle, pourquoi on avait écrit 100 mètres علاش كتبنا 100 متر لأنه فاش حنا كنا كنتمشاو في لي زالتيتود تمشينا ب 100 بدينا 100 200 300 400 دونك الفارق بين لي زالتيتود هو 100. سيتي بوسيبل نقدروا يعني كان سي بوسيبل اننا نكتبوا
50 متر في لاشال. لو كان كسبنا 50 متر على سبيل المثال، كو بدينا مثلا ب 150 200 250 اكسترا.